يعني انت الضابط من تحقق تشلع اظافيره، شنو تشلع اظافيره وتنتله؟ تجارة صارت عمي، تجارة، السجون تجارة. الصراصر بيه والصراصر والشعر. يعني انا قبل لا ادخل شيء الان اتصالات لحد الان من سجن الحاجي، سجن الحلة، سجن الكفل، مضربين على الطعام.